ان القرار، خلينا نكمل لك. اعطيني الانجازات ديال المزارعين. المناصب حتى هي مهمة. لا، ماشي مهمه، ماشي مهمه. عندك انت. اه، عندي انا ماشي مهم. وشكون انت تتحكم؟ المهم انا هذه وجهه نظري. السيد الوزير، الشعب المغربي، هذا السيد راه خديت الرتبة الاولى في العالم، عضو في الاتحاد الدولي كاول افريقي اسلامي عربي، خديت عضو رئيس الاتحاد الافريقي، قال لك ماشي مهمه. الله يرحم لكم. ماشي مهم الانتخاب ديالك، الانتخاب ديالك ماشي مهم. بغينا حنا بغينا الراية ديال واش ضاق قلبك؟ ماشي ضاق قلبي، صدرك. لانك كتقول شي حاجة ما كايناش. خليني نهضر. اعطيني. تسولتي على الانجازات، انا غادي لك عليها. اعطيني الانجازات. تتصنت، تتصنت ولا بغيت تفهم؟ اسمع وعى. واعطيني، قول لي الميداليه. والله ما بيض قلبك. شحال من ميدالية ذهبية جبتي في الالعاب الاولمبيه؟ اعطيني الالعاب الاولمبيه، شحال جبتي فيها؟ اخر الالعاب الاولمبيه. شحال جبتي؟ ورا التاهل الى الاولمبياد غابت الجامعة 25 سنه، نجيب لك انا ميداليه. ما تكلم لي على الجامعات. تعرف شنو؟ ترى ما فاهم. ما تقولش لي انايا. ما فاهمش حتى هي المنهجيه. عطينا الميداليه، عطينا الميداليات. شحال ميدالية جبتي؟ شنو هو؟ شحال ميدالية جبتي؟ ميدالية في جامعه المصارعة نجيبها لك؟ علاش ما تجيبهاش؟ الملاكمة جابتها. ملاكمه. الملاكمة جابتها، جابتها في اولمبياد. جاب ربيعي، جاب ربيعي، جاب ربيعي. ودير النية باش نقدروا نجيبوا. حنا دايرين النيه، عطينا. لا، ماشي عندك شي.